لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. برزان خوش حالم لوانش 186 لوانه كاين تفسير القرآن بيروز بيم وخزمتان فمن بس رزامندي رب العالمين وهي ودارم اوي ازي السودي والبقرن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. والله خوش بسنا كل وان الرابط كما قال خدمة دوات بيروز دابوين كرب العالمين دفرمي ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. طبعا ولا ضمن أو وصاي 10 وكولا واني رابط دوش باس ماكر كلا سرتا وآتي بيشو تردس بيدك قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا لا باز لمحرمات كاندك لا آتي دواتري خوي قولة باز لو سن محرمات ذك يكميان ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي أحسن. نزيش مال يتيم مكونه إلا بتاكترين شواز نبي حتى يبلغ أشده حتى وكو دقاتا حد بالغبون. وكل أضواء البيان دادلتان مالك وإمام مالك وأصحابه أوانكوا لسر أو مذهبا دل إن الرشد الذي يدفع به المال إلى من بلغ النكاح هو حفظ المال وحسن النظر في التصرف فيه. كواتدل أو آتك أخوي ودفرمي مالكانيا أو يتيمانا مالكانيا تسليم مكان حتى يبلغ أشده. طبعا لبيش أو تصرف لمال كسك ذكرت سرپرشتياري أو يتيمة كوا مالكي بباريزي بهيش نزيش مالكا نكبتو إلا بساكترين شوا حتى وكو أو من دالة دقاتا يبلغ أشده حتى وكو دقاتا حد بالغ بون بس تحدك أو حد وكو إمام مالك وأهلها زانياني مذهبي مالكي دلين رشد أو يكوا أو لو حالتك حتى مالكي تسليم ذكري أو يكوا بقاتا بالغ بون ولو حالتش پارێزگاری بتوانی ئەو کەسە ئەو عەقل و هۆشمەندی هەبیکەوە پارێزگاری لە ماڵەکەی خۆی بکە و بتوانی چاک تەسەڕوفی تێدا بکە. کەواتە پێویستە ئەو کەسە کە بالغ بووە ئەو کاتە ئەو منداڵە ماڵەکەی تەسلیم دەکرێت کەوە بالغ بووە بزانی تەسەڕوف لە ماڵ بکە و بیپارێزی ئەو ماڵەی وئین کانە فاسقا شریبا. سبحان الله ده اگر بيتو او كس فاسقيش بي عارخوريش بي او مادام جيشت او حالتك وبالغ بو دزاين تصرف لما خوي بكو بي باريزي تسليمي دكري هلو كده كما ان الصالح التقي اذا كان لا يحسن النظر في المال لا يدفع اليه ماله لها ما كاده من دالش كمان هي يتيمه بلا بالغ بو انسان شي زور صالح ومتقيشه بلام لا يحسن النظر في المال بلام نازاين تصرف لمال بك مالكي تسليم ناكل كوات لير دا أو دي لإمام مالك وهروها أصحاب مالك رحمة الله لبي دلين بيويستا أو كسا كجيش تحدي بلوغ أو كسبي كوتواني تصرف كردين لمالي هبي أجر فاسقيش بي بلام ما دام بزاين تصرف لمال بك تسليمي ذكره. إمام الشافعي رحمة الله عليه ومن وافقه أو اللي قال هاوراء اللي قال أو دلين لا يكون الفاسق العاصي رشيدا دلين كسيك فاسق بي جناح بار بي أو كار رشيدة كا أو كسا كسيش عقله هوشمنده
لأنه لا سفه أعظم من تعريضه نفسه لسخط الله وعذابه بارتكاب المعاصي. لو كسق مجتر نية كوا خوي معرض ذكاء لبوس زاي خوي جورا بأنزام داني جناه كواتا رأي إمام شافعي أو أندية كوا أجر فاسق يجبي مالك التسليم بكرنا فعلا بالغ بوبي وبتوين تصرف لما بكا فاسق الشري بيش نبي وكل مذهب إمام مالك دقوتري مرة بهر حال يعني دبي هم يكوك لسروي بالغ بي أو من دالة أو ذا بتوين تصرفيش لما لكي بكا كواتا لازم التصرف كرنا ما نبي كسيشي وهاي بيتن كوا مالكي هم بهدر بدا بقناه با تاوان لو حالتي مالكي تسليم حتى أو كاتي كوا مالكي تسليم ذكري دبي كسيش سر برشتي لسر أو كسو لسر مالكي بكا بالتي هي أحسن بتساكترين شواس. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط ودفرمي لا بيوانو لتشيشاندا بقسط بعدالة تعامله هالسكود بكن أي بالعدل والتسوية بعدالة بيكساني في الأخذ والعطاء بيكساني حملة بخشين لفروشتن حملة كرين ورقرتن عدالة بكن. وقد توعد تعالى على تركه في قوله ويل للمطففين كوات أخواي قول سبحانه وتعالى حرشدك لو كساني كوا لا كرين فروشتنو لتشيشان بيواندا أواني كوا رازقونين عدالتنا كان بلكو فيل ذكن لو صورتي كواب مطففين ناس لا أخوي يقول وويلا لبو مطففين شين يا ربي الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنهم يخسرون كاتك واشد لخل شي ذكرن بالتواوتي حق خويا وردقرن بلام كاتك شد بخل شي دفروشن يخسرون بنقصاني دياندني ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. أوانا لو هذا كان أوانا قماني النية ياخد يقيني النية كوا خلشيهم كودا كريم لبو روجة زور قورا أو روجي كوا لبردستي رب العالمين رادا جيرين لبو حساب أجر حساب لبو روج ذكي كوزر الذكي خيانة بكي لكرين فروشتن. ابن كثير جل رحمة خوالي وقد أهلك الله أمة من الأمم كانوا يبخسون المكيال. رب العالمين لقرآن لسندين سورة داباس لأمتك دكا كواخواي قورا لنا يبردن بسبب كانوا يبخسون المكيال كاتك ولكرين فروشتن دا أوانا خيانتي عندك طبعا وبس ليردا قومي شعيب عليه السلام. بلى وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها. ليردا كدواما لذكا لك لا بيوانو لتشيشان دا عدالة قسط ما نهبي بلى منقار تحدي وسوسش لا نكلف نفسا إلا وسعها تكليف لهيج كسيقناك تنهى أويل طاقتي داهي تنهى ويل طاقتي داهي كواتا حتى بكري أو بري جرنجي بو يبدا كوا حقي خوي بديته والله ما قرشتك لدوتو لدوي هاد ببي قصد هر أون دت بيكرا أو أخوي يقول دفرمي لا نكلف نفسا إلا وسع التكليف ليس كسيقناكين إلا أون ديلة واناي داهيا. وهذا الاعتراض جيء به عقيب الأمر بالعدل كواتا الليردا لدواء كوافرمي بالقسط أو زليردا فرمي لا نكلف نفسا إلا وسعها لبيان أن مراعاة الحد من القسط الذي لا زيادة فيه ولا نقصان مما يجري فيه الحرج لصعوبة رعايته فأمر ببلوغ الوسع وأن الذي ما وراءه معفو عنه كواتليردا باس لو ذكر لبروي كفرموي لا تشيشان ولا بيواندا عدالتان هبي لدواي أو إذا فرم لا نكلف نفسا إلا وسعها أقربتو حتى وكو زهدي خود بكار بينا كحق خوي بديتي بلام أجر كم شتيق لدوتوها لدويهات لا نكلف نفسا إلا وسعها خوي يقول فرمي حساب لقى الكسر كان تنهى ولا توان أيدا نبي لعناية يحتمل رجوع قوله تعالى لا نكلف نفسا إلا وسعها إلى ما تقدم أي إلى جميع ما كلفناكم ونحن لا نكلف ما لا يطاق كواتا أو هاش ليك درايتو ولا نكلف نفسا إلا وسعها لبيش أو باسي هرتسي فرمانكو نهيش كردي لبو هموي دقريتو هموي لقدر طاقته بلام الأول أولى زياتر رأي كم راجحت لك
للمسألة بيوان وتشيشان ده بتايبتي ليردا ما بستكا لوية لا نكلف نفسا إلا وسعها وكو قاعدة عامش طبعا وكل سورة البقرة لا يكلف الله نفسا إلا وسعها كوات سنزارش باس ما كده كأخواي قورا تنها لقدر طاقة إمكانيتي خوما التكليف مع لذكا بلام لقل أوش بيوسته حزبه مسؤولية السرشان لقدر طاقة إمكانية خوما إيش ما لبخوا كرديا سبحانه وتعالى. وبهذه الآية ونحوها استدل الأصوليون بأن الله لا يكلف أحدا ما لا يطيق. كواتا أصولي كان أو آتوا هاو الشوي وآتان كتبلغا لسألوك رب العالم تكليف لهيز كسيقناك باشتك لطاقة دانبي، وعلى أن من اتقى الله فيما أمره وفعل ما يمكنه من ذلك فلا حرج عليه فيما سوى ذلك. كواتا لسألو أساسي هر کەسێک لقدر توانای خۆی فەرمانەکانی خوای گەورە جێبەجێ کرد ئەوەی کە لە توانایەتی هەمووی جێبەجێ کرد فلا حرج عليه فيما سوى ذلك. کات هیچی لەسەر نییە ئەوەی لە طاقەت خۆی بە دەربی ئەوە هیچی لەسەر نییە. پاشان دەفەرمی وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى. ئەگەر گوتتان ئەو جا وەکو لە زۆرێک دەزانن دەفەرمی ئەی في حكومة أو شهادة ونحوهما حكمتان لبين دو كسانك كرد يان شاهديتان لسر كسانك دا فعدلوا بعدالة أو حكمي بكن بعدالة أو شاهدي بدن أي لا تقولوا إلا الحق هيتش تجمل تنها حق نبي ولو كان ذا قربى أي المقول له أو عليه كوات أنقو هر بحق شاهدي بدن بحق حكم بكن أوي كوا درباري ويا اگر خزمیشتان بی او قسەی کە بە حەق دەیڵێن لە مەسلحەتی یان لە زەرەری ویە ئەگەر خزمیشە بە هیچ شێوەیەک حساب لە خزمەتی مەکە بەڵکو حساب لەسەر حساب لە بۆ ئەوی بکەکەوە حەقە. فلا تميل في القول له أو عليه إلى زيادة أو نقصان. كواتا ئەگەر کەسێک خزمی خۆشت بوو نزیکی خۆت بوو دایک و بابت بوو خوشک و برات بوو ئەولادی خۆشت بوو کە شاهدیت لەسەردا نە لە بۆی بڵێ نە لە سەریشی بڵێ كواتنا لقازان ويقسام كان لزرر ويقسام كو حق أو هابلي وكو عندك العلماء دلين وإذا قلتم فعدلوا أي اصدقوا في مقالاتكم نكل شاهديدان نكل حكم كردن بل كل همو قسي كدلين راس تدرس بلين وحق بلين. وهذه اللفظة من الأمور العجيبة في عذوبة لفظها وقلة حروفها وجمعها لأمور كثيرة. كواتا تفرمي أو دو كلمة خوي قلت وإذا قلتم فعدلوا ضل سبحان الله تمشى عذوبة لفظها تنشيرين لفظتي تنوشيك وتنبيتيك بلام تندين شد لخوي دقري لا شاهديدان لوصية كردن لحكم كردن لفرمان كردن بساكا لرقا كردن لخرافة لفتوى لهمو أوبابتانا وإذا قلتم فعدلوا. ثم إنه تعالى أكد ذلك وبين أنه يلزم العدل في القول ولو كان المقول له ذا قربى. كواتا هر بابن بن بحق أجرتي أو كوادر باري أوش قسان دكن خزميش بي ليد نزيق بي أو وكل سورة النساء أجد فرمي ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. أجر أو قسي كديلي بزياني خوش التوابو يان بزياني دايك بابو بزياني كزنسي كان استواب هردبي بيلي. وذكر الفقهاء أن القاضي يجب عليه العدل بين الخصمين. وتدلن هر لو آتوا لآتكانوا فالمدكان في صلى الله عليه وسلم وردجيله كسك وقاضي وقضاء ودك لأنه عنده كزدا پێویستە عەدالەت بکات لە قسەکانی حتا لە تەمەشاکردنیشی لە بۆ ئەو دوو کەسێکەوە حکمە لە نێوان دەکات. وبعهد الله أوفوا کەواتە ئەو عەهدەی کە الله فەرمانی پێکردیە کە الله فەرمانی پێکردە پێوە پابەند بن ئەو دەستەوان ئەو عەهدە لە بینی گۆ لە بینی خوای سبحانه وتعالى لە بینی گۆ لە بینی پێغەمبەرەکەیتی صلى الله عليه وسلم چونکە هەرێک لە ئێمە كشادماني بحق دين كوات تنها وتنها الله سبحانه وتعالى شاني فرستني أو عهده كديكي فيستبابا ببو عهده لبو غير الله بنداتينك كاتك كوات شادماني أودك وأشهد أن محمد رسول عهد بيمانك لأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فيستا
فعلا أو عهد بجيب جين باتباعي أو بري اتباعي أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بخوش ويستني وبهمو شوازكاني كوا بيويستا لبيدا ويستكاني أو شادمانيا وهروها هر عهد بيمانش كرق الله هر كسيك ديكي بيويستا كخوا فرماني بيكرديا لو همو دبت عهدي خوا عهد الله بيويستا بي بابند بي أو زاد فرمي لدواء أوان ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون ذلكم وتأوانك وباسكران وصاكم به أو كخواي قورة فرماني بيكردي ولا شيوازي وصيت كردن لبوتان وكل آتك بيشتر باس ما كرد لعلكم تذكرون تاكو بندو آموشقاري وربقرن لعلكم تذكرون ما بينه لكم من الأحكام بالكو تاوكو أو أحكامانك تيدا كخواي روني كردي توا وتقومون بوصية الله لكم حق القيام كواتبندو آموشقار ورقرتن أويكوا أو أحكامانك خواي روني كرتو البوتان وكو وصيتين قوي بيكردي وفرمان بيكردينا تاوكو بو فري تيو هستانو جيبا كردن جيبا بكن وشارزاي ببنو جيبا بكنو همو أو فرماناني خواي قورا لسر سرو تايو خوتان دابنين أو بندو آموشقاري ورقرتنا لي لدواي أويش طبعا لآتي دواتريش عيني بها ماشيوة لدريجي أو وصيتاني خواي قولك وقلت مع العلماء فيهم وصايا العشر نو وصية تدابلو دو آتي رابردو وصيتي أخيريش لآية دواترة كلواني داهاتو بابشتوان رب العالمين دين خزمتي وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون